السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته يا أغلى متابعين، إن شاء الله تكونوا بخير وعلى خير. نبدأ بالصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أنا طولت عليكم الغيبة بصح سمحوا لي بزاف. اليوم جيتكم حاجة شابة شابة شابة، إن شاء الله تباركوا لي كامل في التعليقات. يعني درنا نفاس ولا القصعة كما نقولوا احنا، القصعة تاع ناس الغرب تاع المزيودة زادت عنا، ربي أنبتها نباتا حسنا إن شاء الله. نور الأحلام يا رب تكون تتربى في عز والديها إن شاء الله. كما كنتوا تشوفوا هنا معايا رانا في vlog يعني مخلط، سمحوا لي على التصوير، راكم عارفين الملامة وكاع. درنا حلويات تقليدية كما تشوفوا معايا هنايا، درنا الطمينة، درنا رفيس المعسكري. الناس معسكر كاين اللي يقول رفيس كاين اللي يقول سقنته. كما تلاحظوا معايا هنايا امبورتيناها قبل بليلة، درنا لها ال papier film الغدوه من داك علينا غير نجبدوها. يعني هنايا راني مخليت لكم فيديو هنا باش تدومنا افكار، ان شاء الله يا ربي نكون فدتكم. وما تنساوش داك ال j'aime شباب، التعليق، واللي مش مشتركة تشترك يا اخي راه باطل، عاونوا بنت بلادكم. هنا تاني هذه الحلوى امبورتيناها قبل، درنا حبه هنايا تاع coquillage sablé هنايا، هذاك الخضر اللي تشوفي فيه تاع المثلث محشو بالكريمه، هذا تاع القلب تاع البريستيج بيمو كاع. ودرنا حبه مقروض، وكاين des plats هاري كما تشوفوا في ال plat هذاك اللي كان مقابلكم فيه تاني حلوة تاع bébé يعني مختلفة، يعني كل واحد واش حطينا فيه. هنايا بعد ما حطيت البركوكس تاعي كنت نقيته فورته المرة الاولى، المرة الثانية دير له الملح وديري له الدرسه. من بعد كي نوريها لكم ان شاء الله نحطها لكم في فيديو مختلف، عشان يخلوا لي هنا في les commentaires ندير لكم وصفه بالتفصيل. يعني هنا برك درت لكم روتين تصوير على الخفيف. هذا كما كنتوا تشوفوا معايا التعمير، يعني جازت قصعة ما شاء الله. إن شاء الله كامل تكون وعدة صدقة علينا إن شاء الله في ميزان الحسنات. هنايا قازر هذا تاع المرقة تاع البركوكس، يعني درنا قازر وحده. هنا فتحت لكم باش تشوفوا البنة وتشوفوا الريحة ما شاء الله، يعني خرج top de top. يغلي هنا بجهة، وفي قدرة أخرى ندير المرقة تاع البركوكس، أو دي استغفر الله المرقة تاع الرقاق. واحد والله لا راه أنا تشوفوا معايا هنا مازال ما غلاش، بعد ما يعني صفيتها.